السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024. وبالطبع هناك أسئلة توصلت بها من طرف فائزين لديهم تساؤل مطروح عن ما قبل وما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة والإجراءات التي تستدعي من الفائز الاشتغال عليها بضبط أوراقه. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن ماذا ينتظر من الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024 في مستقبل الأشهر المقبلة؟ هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة بأن مستقبل الأشهر المقبلة التي سوف نجد فيها مواعيد ومقابلات مسترسلة فيها إن شاء الله خير قادم. وعلى كل من هو فائز ومعني بإتمام الإجراءات المستقبلية والحصول على الفيزا، هنا للتوضيح أكثر وأكثر يستلزم ويلزم على كل من هو فائز أن يشتغل على متابعة النشرات الشهرية التي بها المؤشرات التي تتعلق بأرقام أو الكاس نمبر الذي يخص كل فائز معني بملفه، أي استمارة الدائس التي يقوم الفائز بإرسالها إلى مركز كاساسي. هنا عندما تدرس بالطبع تأتي ما بعدها إصدار الأرقام المتعلقة بالفائزين المعنيين باستقبالهم من طرف السفارة الأمريكية، هذا لإتمام الإجراءات والتحصل على الفيزا. إذن بالنسبة لرسالة الموعد والمقابلة للتأكيد متى ممكن للفائز أن يتوصل بها؟ سبق أن وضحنا ما بعد طلوع الرقم في النشرة، ولكن لازم أن نضع في الحسبان بأن ملفات الفائزين تختلف من فائز إلى فائز آخر فيما يتعلق بدراسة الملف وإرساله إلى السفارة الأمريكية. منكم أي كفائزين من سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة ما بعد طلوع رقمه في النشرة ما بعد أسابيع ممكن نحسبها قليلة، ومنكم من سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة ممكن ما بعد بضعة أشهر، نحسبها ممكن 3 أشهر، ممكن أقل، ممكن فوق من 3 أشهر، هذا ما بعد طلوع الرقم في النشرة. وهذا بالطبع لا يستدعي منكم أن تقلقوا ما دام أن الرقم الذي يخصكم طلع في النشرة، فرسالة الموعد والمقابلة أنتم معنيون بها بالتوصل بها، ممكن عن بعد ممكن عن قرب، ولكن الانتظار دائما يظل سيد الموقف. وكل من هو طلع رقمه في النشرة فإن شاء الله يستبشر خيرا في المستقبل القريب. ومتى ممكن أنه يقلق؟ عندما سوف نقترب من نهاية إجراءات المواعيد والمقابلات، مثلا تبقى شهر أو شهرين لانتهاء إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات، أي انتهاء إجراءات الدفع 24. ولكن هنا لازلنا في بداية استقبال المواعيد والمقابلات التي تخص فائزو الدفع 24. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالنسبة للذين لم تطلع أرقامهم في النشرة وهم يتابعون كذلك الكاس نمبر الذي يخصهم ويجدوا بأن أرقامهم لا زالت لم تطلع بعد، هنا ننصح ما عليكم إلا أن تصبروا وتصابروا وتلازموا متابعة الكاس نمبر الذي يخصكم في النشرات الشهرية والتي تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها المتعلق بالقرعة. إذن بالنسبة للانتظار سبق أن وضحنا هو سيد الموقف في كلتا الحالتين. وكذلك بالنسبة للذين أرقامهم طلعت في النشرة، نحسبهم هم الذين قد اقتربوا من التوصل برسالة الموعد والمقابلة، عكس الذين لا زالت أرقامهم لم تطلع في النشرة.
ودائما الكاس نمبر عندما يطلع في النشرة هنا مؤشر يوضح لنا بأن الفائز إن شاء الله عما قريب سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وكذلك ننصح كل من صدر يعني الكاس نمبر الذي يخصه هنا لازم أنه لا يقوم بالإجراءات الاستباقية، وسوف أوضح لكم هذا. للتأكيد بالنسبة لكل فائز بالقرعة الأمريكية وصدر رقمه في النشرة ننصح بعدم استباق الأحداث، أي أننا لا نشتغل على الإجراء الاستباقي الذي يتعلق بأخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية وترجمة الوثائق إلا عندما نتوصل برسالة الموعد والمقابلة. رغم أن الرقم سوف يطلع في النشرة، هذا بالطبع يستدعي منكم أنكم يعني تستعدوا للإجراءات التي تأتي مستقبلا قبل المقابلة، وهي التوصل برسالة الموعد والمقابلة. هنا للتوضيح، قبل التوصل برسالة الموعد ننصحكم لكي لا تشتغلوا على إجراءات الفحص الطبي وكذلك ترجمة الوثائق إلا بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة، وهذا لكي لا تقعوا في خلط الأوراق، لأنه لا ندري التوقيت والتاريخ الذي سوف تتوصلوا فيه بالموعد والمقابلة بعد طلوع رقمكم في النشرة. وبالطبع في حالة أننا قمنا بطلب الوثائق من الجهات المعنية، وبالطبع الوثائق هنا نقصد التي سوف نقوم بإدلائها في ملفنا يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع ففي حالة قمنا بترجمتها قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة فهناك وثائق ممكن أن صلاحيتها أي التاريخ التي سوف تستلم فيه هذه الوثائق ينتهي وسوف تصبح ملغية قانونيا، وقد تشكل عليكم مشكلا يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. إذن الاشتغال المضبوط هو عندما يطلع الرقم في النشرة ننتظر، وبالطبع سبق أن وضحنا أن الانتظار هو سيد الموقف. ننتظر ريثما نتوصل برسالة الموعد والمقابلة، آنذاك نبدأ بطلب الوثائق من الجهات المعنية، ثم نقوم بترجمتها إلى الإنجليزية، ونأخذ كذلك موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. هذه هي الضوابط المهمة التي لازم أن تشتغلوا عليها عند ظهور الرقم في النشرة. وبالطبع بالنسبة للنقاط التي وضحناها لكم أي الإجراء الاستباقي ما قبل يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية نشتغل عليه فقط عندما نتوصل برسالة الموعد والمقابلة. هنا نؤكد الإجراء الاستباقي وهو أخذ موعد مع الطبيب وترجمة الوثائق، لا نقوم بها يعني قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة، بل بعد التوصل بها لكي تتم أموركم بخير وسلام، ولكي تجدوا الوثائق بأن صلاحيتها هي تخدمكم يوم الموعد والمقابلة، وهذا لكي لا تقعوا في عرقلة وفي مشاكل ربما أنتم في غنى عليها. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. إذن بالنسبة لهذه الإجراءات التي وضحناها لكم تخص كل من هو فائز وطلع رقمه في النشرة الشهرية، وبالنسبة للذين لم تظهر أرقامهم في النشرة فكذلك نفس الشيء، لازم أن يشتغلوا مستقبلا على هذه الإجراءات مثل الفائزين الذين سبقوهم في طلوع أرقامهم في النشرات وكذلك في توصلهم بالموعد والمقابلة، وهذا لكي تتمموا الإجراءات بخير وسلام. وبالنسبة للأشهر المقبلة هي محسوبة ومعدودة ولا زالت في بدايتها، وسبق أن وضحنا بأن المواعيد والمقابلات هي مسترسلة شهريا، وبالنسبة للتوصل برسالة الموعد والمقابلة هو مسترسل، وبالنسبة للنشرات هي
شهريا تطلع في كل النصف من كل شهر، ولازم على كل فائز منكم أن يقوم يعني بالاطلاع عليها وملازمة الكاس نمبر الذي يخصه إلى أن يتضح له هل صدر رقمه في النشرة بنعم أم لا. في حالة أنه صدر لازم كل فائز منكم أن يقوم يعني بالاطلاع على رسالة الموعد والمقابلة، هل توصل بها في الموقع الذي وجد فيه نتيجة الفوز في أول وهلة بنعم أم لا. ففي حالة وجد رسالة الموعد والمقابلة لازم أن يشتغل على الإجراء الذي وضحناه لكم في البرنامج، وهو إن شاء الله خير. ممكن أن يشتغل ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة على الإجراء الاستباقي، أخذ موعد مع الطبيب وترجمة الوثائق إلى الإنجليزية، وهذا كله سوف يخدم مستقبلكم لإتمام الإجراءات إن شاء الله بخير وسلام. وسبق أن وضحنا بالنسبة للمستقبل فائز الدي في 24 إن شاء الله هو بخير، لأنه المؤشرات توضح لنا بأنه كل شيء على ما يرام، وكذلك المواعيد والمقابلات تسير في شكل منظم. ودائما نؤكد على هذا. دراسة ومعالجة استمارات الدائس التي تتعلق بالفائزين لدى مركز كيسيسي بالولايات المتحدة تسير بشكل منظم، ليس هناك من مشكل. وكذلك النشرات الشهرية تطلع في وقتها، وكذلك بالنسبة لتصاعد الأرقام كذلك هو يخدم الفائزين. ونتمنى بالذين سبقوا اللاحقين بهم أي الفائزين الذين هم معنيين بمقابلتهم إن شاء الله في هذا الشهر أي شهر نوفمبر، نتمنى لهم يعني الخير، ونتمنى لهم أن يتمموا الإجراءات بنجاح والتحصل على الفيزا. ونتمنى كذلك للفائزين اللاحقين أن تتم أمورهم مستقبلا بخير وسلام، ويتحصلوا كذلك على الفيزا لتحقيق الحلم الأمريكي. إذن أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وفي حالة أنه لديكم أسئلة فالقناة دائما هي في خدمتكم. مرحب بكم جميعكم وبالتوفيق للجميع، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.